السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذا الفيديو إن شاء الله غنشوفوا رولاي سيفتي جارد ماستر أليان برادلي، يعني فيها بحالها هي هذه، شفتها هي هذه، فيها هذا الراجل هنا كيكون هنا، فهي هذه ماستر من هنا كتريقل. دابا غنشوفوا لاليمونطاسيون ديالها كيفاش دايره. من هنا ها الريكلاج ديالها لوجيك، هنا بليس 24 فولت في دي سي غتمشي ل A1، يعني هذه دي سي 440 ار دي 22 اس 2. قلنا بليس 20 فولت غتدخل ل A1، ومن هنا غتمشي الان سي كا ان نورمالي كلوز ديال كا ام 1، وغتدخل الان سي نورمالي كلوز ديال كا ام 2، ومن هنا غتمشي البوطون ريزيت، ومن البوطون ريزيت 34. من هنايا هاد 32 اكغيغ 32 بيلسي، يعني بيلسي ديال لوطومات، هذا فيه الان والاوت. من هنا 0 فولت غتمشي ل A2، وغتمشي للبوبينه A1 و A2 ديال الكونتاكتور، و 14 غيدخل كام 1 يعني الكونتاكتور الاول، و 24 غتدخل كام جوج، والاس 11 غتدخل لاري ديرجونس وغتخرج من لاري ديرجونس وغتمشي الاس 12، والاس 21 غتدخل لاري ديرجونس، شفتيها، وغتخرج من لاري ديرجونس غتمشي الاس 22. غنعاود عاوتاني، قلنا 0 فولت غتمشي ل A2 ديال البوبينه، وغتمشي ل A2 ديال الكونتاكتورات بجوج، دو كونتاكتور، و اكغيغ 32 غتمشي بيلسي، يعني تمشي لهاد البي ال سي، و بليس 24 فولت غتجي ل A1 وغتمشي كا ام ان سي كا ام 1، و ان سي غتخرج تدخل ان سي كا ام 2، ومن هنا غتجي البوطون ريزيت، من البوطون ريزيت غتمشي اس 34، ومن هنا 14 غتدخل كا ام 1، 24 غتدخل كا ام جوج، ومن هنايا 0 فولت A2 لي دو كونتاكتور ديال الكونتاكتورات بجوج، ومن هنايا البوبينه، يعني من هنا البي ال سي هذا ديال سميتو هذا، ومن هنا يعني اس 11 غتدخل لهاد لاري ديرجونس، ومن لاري ديرجونس غتدخل اس 12، و 21 غتدخل من غتخرج من 21 غتخرج من 21 خيط غيخرج من 21 غيدخل لاري ديرجونس، ومن لاري ديرجونس غيمشي 22. دونك هذه هي السيفتي رولاي، يعني اليان برادلي دايره بحال هكا كاع المسطر. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كل عام وانتم مازال غنشوفوا وحدين اخرين. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. في هذا الفيديو ان شاء الله غنشوفوا اليان برادلي جاد ماستر، يعني السميه ديالها هي هذه، ها هي شفتها من هنا ملي كتريكل السيفتي رولاي اليان برادلي، وها هاد بي ال سي، ومع هاد اللايت كورتن. اشنو هو اللايت كورتن؟ غير اللايت كورتن هي لو ميور دي ريدو، ضوء الستاره. فيها هنا او سي دي 1 هي تستقبل ريسيفرز، و اس اس دي 2 ترسل ريتورنس. ملي مثلا كديرها يدك بحال هكا كيشعل واحد الضوء هنايا، او كدوز من هنا لايت كورتن كاين هنا. دابا غنمشيو سميتها لاليمونطاسيون ديالهم. عندنا بليس 24 فولت غتجي الكورتون لايت، يعني ضوء الستاره، هاي شتا بليس غتجي ضوء الستاره، وغتجي ل A1 وغتجي ل 13 وغتجي 23، وغتمشي وغتدخل سميتها غيجي خيط حق عفوا من 34، ها هو شتي اس 34 غيجي منها خيط غيمشي باتش بوطون الريزيت، ويخرج من باتش بوطون الريزيت غيمشي الكا ام 1، يعني كا ام 1 يعني كا ام 1 نورمالي كلوز ديالو، ويخرج غيمشي نورمالي كلوز ديال كا ام جوج، يعني كونتاكتور الثاني، ومن هنا غيمشي 24 فولت. هاي 24 فولت عاوتاني هنا 23 دخلت 23 ودخلت ل 13 والA1 ومشات الكورتون لايت، يعني ضوء الستاره. دابا هنا هاد اكغيغ 32 32 ها هي تو بي ال سي، يعني غتمشي للبي سي، يعني بي ال سي يعني داك لوطومات بروغرامابل. 24 غيخرج منها خيط غيمشي A1 ديال الكونتاكتور كا ام 2،
و 14 غيمشي للكونتاكتور ان ديال الكونتاكتور كا ام ان، و اكغيك 32 غيمشي تو بي ال سي، يعني غيمشي بي ال سي هذا. وهنايا 0 فولت 0 فولت غتمشي للكورتن لايت الاولى ضوء الستاره، ومن ضوء الستاره يخرج خيط غيمشي الاس 22 ويخرج خيط من هنايا الاس 12 اس 12، ومن هنايا عاوتاني غتمشي ا 2 ديال الكونتاكتور ديال هاد الكورس، هاد البوبينه ديال هاد الرولي سيفتي، ومن هنا غتمشي ل A2 ديال الكونتاكتور KM1 و A2 ديال الكونتاكتور بوبين KM2 كويل، يعني هنا كويل وهنا كويل. دونك هادي اليان برادلي غنشوفو مازال وحدها مع كورتن لايت، يعني هاد ضوء الستاره. هذا اخرى عاوتاني غنشوفوها. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. دائما في هاد غاد ماستر اليان برادلي هاد سميتها هاي دايره بحال هكا الرولي سيفتي، هي هادي فهمتي. وحده اخرى هاد الماركه هادي سميتها بلاتي، ها هي سميتها بلاتي، هي هادي دي سي اكس ام اس ار 6 ار تي 44 او ار سي 23 17، سميتها ار تي 44 او ار. دابا غنبداو بالاليمونطاسيون ديالها، يعني هنا عندنا بليس 24 فولت 24 فولت، بليس ديالها A1 غتمشي 13 23. من هنا غيخرج واحد من X1 غيخرج واحد الخيط غيمشي بوطون بوطون ريزيت، يعني زر هاد الزر هذا، وغيمشي كونتاكتور ديال KM1 نورمالي كلوز ديالو، وغيخرج من نورمالي كلوز ديال KM1 وغيمشي للنورمالي كلوز ديال KM2، ومن هنايا غيمشي X2، يعني دخل من X1 غيخرج ويرجع ل X2. من هنا S33 غتدخل لهاد لاري ديرجونس، هاهي S33 غتدخل لهاد لاري ديرجونس، ومن لاري ديرجونس غتمشي ل S13 عفوا 13 يخرج منها خيط غيمشي لهاد باش بوطون ستوب، وغيخرج غيمشي ل S14 الامرجونسي ستوب، غيمشي ل S14. والاس 23 غيخرج منها خيط غيمشي نورمالي كلوز، يعني امرجونسي ستوب، ويخرج منها ويمشي ل S24. من هنايا غيجي واحد الخيط غيمشي ل A1 A2 0 فولت غيمشي ل A2 و A2 ديال الكونتاكتور و A2 ديال الكونتاكتور، ومن هنا 24 فولت عفوا. من هنا الخيط غيخرج من 24 غيمشي ل A1 ديال هاد KM2، وخيط غيخرج من 14 ل KM1 ديال هاد الكونتاكتور. مفهومه؟ دابا مازال غنشوفو وحده اخرى. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاه والسلام على سيدنا محمد اشرف المرسلين. في هذا الفيديو ان شاء الله غنشوفو يعني هاد اليان برادلي مع هذا كيتسمى انتيريبتور دو سيكوريتي 440 اس اس 21 اس بي ا، يعني هذا انتيريبتور دو سيكوريتي، يعني مفتاح الامان اللي هو هذا. مع هذا موديل دو سيكوريتي اليان برادلي. غنبداو دابا 24 فولت هي هذه، غتجي من هنايا غتمشي ل A1 ديال هاد الرولي سيفتي، وغيخرج براون يعني خيط قهوي. من هنايا غيجي لهاد الانتيريبتور ديال السيكوريتي، والريد خيط احمر، الريد غيمشي لهاد انتيريبتور ديال السيكوريتي، ويلاو صفر غيمشي لهاد انتيريبتور ديال السيكوريتي، يعني مفتاح الامان. ويخرج خيط من هنايا غيمشي 51 غرين 51 ها، وخيط غري يعني رمادي غراي غريس غري غيجي لهنا اس 22، وخيط بينك يعني في وردي بينك غيجي اس 12، وخيط ديال البوله اللي غيخرج من هنايا
شتيه وايت يخرج خيط من هنايا من هذا سميتو يمشي للبوله. جيت ان لوك يعني هذه ديال بحال قلت الفيروياج، وخيط غيجي يخرج من هنايا 0 فولت غيمشي لهاد الانتربتور هنايا شتيه، ومن هنايا 0 فولت غتمشي لهاد جيت ان لوك يعني هاد اللمبه ديال الفيروياج غتمشي ل A2 وغتمشي الخيط الازرق غتمشي لهاد كابتور دو بروكسيميتي غتجي لهنايا وغتجي عاوتاني لهاد الكابتور دو بروكسيميتي، ومن هنايا غيخرج براون خيط براون من هاد الاولاني غيتشانتا غيمشي ل A بي هو هذا جوج غيمشي ل A بي براون، وهذا غيمشي ديال كابتور دو بروكسيميتي غيمشي لسميتو هذا غيمشي ل A بي، وبلاك خيط البلاك غيجي من هنايا من هاد الكابتور دو بروكسيميتي غيمشي بي 12، والخيط الاخر بلاك اسود غيمشي اس بي 22. فهمنا دابا؟ يعني هنا براون غيمشي A بي هو براون ديال هذا كابتور دو بروكسيميتي اللي درتيها بحال هكا كيخدم، وبلاك غيمشي بي 12 الاول، والبلاك الاخر ديال كابتور دو بروكسيميتي غيمشي بي 22. هما و 0 فولت غتجي واحد غيمشي لهاد الانتربتور دو سيكوريتي، وغيجي واحد للبوله، وواحد غيجي A2 ديال هاد سميتها، وواحد غيجي الزرق غيجي لهاد الاول لهاد كابتور دو بروكسيميتي، وغيجي لهاد كابتور دو بروكسيميتي يعني اخذ الحركه. السلام عليكم ورحمه الله. هذا باقي مازال من هادو غنديرو اريان برادلي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. في هذا الفيديو ان شاء الله غنشوفوا هاد لي تروا اريان برادلي هنا مع 10 لي كونتاكتور، واحد جوج يعني 4 داري ديرجونس، وهادو هادو لي لومب لي ليد وحده جوج 3 4. كيفاش كتبروشهم؟ يعني عندنا الاولى ام دي 440 ام 40 دي اللي هي هادي ام دي 440 ام دي 42 دي، وعندنا هادي ام 440 ار ام 4 ار 2، وعندنا هادي 440 ار اس 12 ار 2. دابا غنبداو بلاليمونطاسيون هي الاولى. عندنا سيدي هنا اس فين هي 24 فولت، هادي بليس 24 فولت هي هادي بليس 24 فولت هي هادي. غيجي خيط غيمشي من هنا بليس 24 فولت غيمشي للسبعة، نقربو هادشي غيمشي ل47 و37 و27 و17 ياك، والA1 ديال هذا وغيمشي من هنا قلنا بليس 24 فولت غيمشي ل47 ديال هذا سميتها هو سيفتي، غتمشي ل37 و27 و17 والA1، ومن هنا غتمشي ل43 وغتمشي ل33 وغتمشي ل23 وغتمشي ل13 والA1، ومن هنا غتمشي ل 23 23 و13 13 والA1، ومن هنا غيخرج خيط من 34 تبع معايا من هاد 34 هادي فين غيمشي 34 غيمشي لباتش بوطون ريزيت، من باتش بوطون ريزيت اللي هو هذا هو شاد في 24 فولت شتيه مع بليس 24 فولت. من هنا غيخرج من بليس 24 فولت غيمشي لكا ام بليس 24 فولت، غيخرج خيط من هنا من اكس 32 32 غيمشي نورمالي كلوز ديال 15 5. من هنا هادي راه التبقي، هادي راه ديال الريغلاج، هادي كتبان لك هنا بحال هكا غير الريغلاج ماشي سميتو. غيمشي لاكس قلنا من اكس 32 غيمشي لكا ام 5 5 ويخرج غيمشي نورمالي كلوز ديال كا ام 5 وغيدخل ويخرج نورمالي كلوز ديال كا ام كونتاكتور كا ام 4 وغيدخل فيه ويخرج وغيمشي كا ام نورمالي كلوز كا ام 3 ويخرج منه غيمشي كا ام 1
ومن هنا غيدخل لك ام 6 نورمالي كلوز ديال ام 6 من نورمالي كلوز ديال ام 6 نورمالي كلوز ديال ام 7 ومن نورمالي كلوز ديال ام 7 نورمالي كلوز ديال 8 ومن نورمالي كلوز ديال 8 نورمالي كلوز ديال 9 كونتاكتور ديال ام 9 ومن نورمالي كلوز ديال كونتاكتور 9 غيمشي نورمالي كلوز ديال كونتاكتور ك 10 غيدخل 24 فولت اللي هو هذا اللي جا من هنايا. منين جا من اس 34 دخل الريبوتون باتشورتون ريزت وجا من بعد هنا هادو كاملين اون سيري وجا مشى اكس 32. من هنا غيخرج واحد اس 21 غيخرج منها واحد الخيط غيمشي اميرجونسي ستوب يعني دار دورجونس وغيدخل الاميرجونسي ستوب الثانيه ياك يدخل فيهم بجوج وغيجي وغيمشي لا دورجونس الاولى والثانيه نورمالي كلوز ديالهم وغيمشي الاس 22 ديال هادي سميتها والاس 11 ديال هاد سميتها ديال هاد غيجي وغيدخل الامرجنسي ستوب الاولى والامرجنسي ستوب الثانيه دو امرجنسي ستوب وغيخرج وغيمشي يدخل الامرجنسي الاولى ستوب الاولى نورمالي كلاس ديالها وغيدخل الامرجنسي ستوب الثانيه وغيخرج منها وغيمشي الاس 12 هما دابا. من هنا غيجي واحد الخيط 0 فولت غيمشي ا 2 ديال هادي وغيمشي ا 2 ديال ام 2 ام جوج و ا 2 ديال ام 3 و ا 2 ديال هاد الرولي و ا 2 ديال ام 4 و ا 2 ديال ام 5 و ك 2 ديال ام 6 وغيمشي ا 2 ديال هاد سميت هاد الرولي سيفتي وغيمشي ا 2 ديال ام 7 وغيمشي الليد. لاحظوا الليد هادي شفتها بولا وغيمشي عاوتاني 0 فولت الليد وغيمشي ام 8 و 0 فولت غتمشي الليد وغتمشي ام ا 1 ديال ام البوبينه كويل ديال ام 9 وغيخرج خيط 0 فولت عاوتاني غتمشي لهاد الليد وغتمشي ام 10 هما دابا. ومن هنا كاين واحد لاشانت ما بين ال 12 و ال 11 شتا ال 12 ديال هنا و ال 12 ديال هنا وهنايا كاينه هنا سميتها 14 غتمشي البوبينه ديال ام 3 كويل ا 1 و 24 24 غتمشي البوبينه ديال ا 1 ديال ام 4 و 34 غتمشي البوبينه ديال ام ا 1 ديال ام 5 و 44 غتمشي البوبينه ديال ام 6 ا 1 ديال ام 6 وهنايا 18 شنو هي 18 غتمشي البوبينه ديال ام 1 ا 1 ديال البوبينه ديال ام 7 ومن هنا غيخرج واحد الخيط من هذا غيمشي الليد باش ياليمونطي الليد و 28 غيخرج منها خيط وغيمشي البوبينه ديال ام 8 وغيمشي خيط وغيمشي الليد باش يشعلها و 38 غيخرج منها خيط غيمشي للبوبينه ديال ام اش 9 ومن هنا من البوبينه ا ديالها ا1 غيمشي لهاد هاد الليد و 48 18 غيخرج منها خيط غيمشي للبوبينه كويل ا1 ديال هاد ام 10 وغيخرج منها خيط وغيمشي باش ياليمونطي هاد الليد. هما دابا شحال من اري دورجونس عندنا 1 2 3 4 2 ايمرجنسي ستوب. شحال من كونتاكتور 1 2 3 4 5 6 7 8 9 عندنا شحال 9 كونتاكتور 9 ديال الكونتاكتور. شحال من ليد عندنا 1 2 3 4 4 ليد 4 ليدات. دونك هذا هو البرونشمون ديال هاد الكونتاكتورات كاملين مع هاد رولي سيفتي هادي اريان برادلي وهادي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وكل عام وانتم بخير.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دائما في هاد الرولي سيفتي يعني غنشوفو عايلين مرات واحدة أخرى في سميتها ام سي ار 38 دي بي. يعني هنا عندنا هاد البولا هنايا، وعندنا هاد لي بوبين ديال الكونتاكتور، وعندنا البوبينة ديال ا هنا كاينة ا هنايا، وال دو ديال هاد الرولي سيفتي ا هنايا و دو. وعندنا هاد لي كونتاكتور نورمالي كلوز ديال الكونتاكتورات هما هادو نورمالي كلوز بوطون ريزيت. غنبداو على بركة الله. يعني هذا هو النوع، هاد الماركة ديالها. وهادي الباتش، هادي لاريرجونسي ستوب، لاري ديرجونس انسي. هنا عندنا بليس 24 فولت غتمشي ل ا هاهي بليس 24 فولت غتمشي ل ا ديال هاد الرولي سيفتي، غتمشي باتش بوطون ريزيت ومن هنا فين غتمشي إيكغ 34. ومن هنايا من هنا حقا إيكغ 2 إيكغ جوج يخرج منها خيط غيمشي نورمالي كلوز ديال كا ام واحد، ويخرج ويدخل نورمالي كلوز ديال كا ام 2. ومن هنا غيمشي بليز 24 فولت. الاس 11 غيخرج منها واحد الخيط 11 شتاه، وغيدخل لاري ديرجونس، ويخرج من لاري ديرجونس غيمشي لاس لاري ديرجونس ستوب اس 12. والاس الاس اش اس 21 21 غيخرج منها خيط، غيخرج منها خيط من هنايا وغيدخل لاري ديرجونس، ومن لاري ديرجونس غيمشي اس 22. من هنايا غيجي واحد الخيط ديال 0 فولت غيمشي ل ا2، غيمشي ل ا2 ديال البوبينه كا ام 1 و ا2 ديال كا ام 2. ومن هنا غيمشي لهاد هاد البوله هادي باش يشعل الليد شتا او توب ليد انديكاتور. من هنا 18 غيمشي كا ام كا ام ا ديال كا ام 1 البوبينه ديالو 28 غيمشي كا ام ا ديال كا ام 2. و إيكغيغ 32 هي هادي غتمشي لهاد لا لامب هادي. مازال غنشوفو. Bonjour mes amis, excusez-moi pour le retard, tout simplement parce que j'avais beaucoup de travail dans ce mois-ci et j'étais beaucoup occupé. Merci pour la poursuite de mes vidéos et merci beaucoup pour vous tous. السلام عليكم أصدقائي، عذرا على التأخير لأنني كنت مشغولا في هذا الشهر وكان عندي الكثير من الأشغال. شكرا على المتابعة وشكرا على مشاهدة فيديوهاتي. Hola mis amigas, perdona el retraso, es que me tengo mucho trabajo este mes y estoy equipado. Muchas gracias por seguir y gracias por ver los videos. Hello my friends, excuse me for delay, because I have a lot of work in this month and I am very busy. Thank you very much for following and thanks for watching the videos.